بتكون بتحكي مع واحد وبنص الكلام تلاقيه بيعمل سلامنا. أثيوبيا الطبيعة الخلابة والشلالات، الأكل اللي أول مرة بجربه في حياتي والنكهات الجديدة واختلاف الثقافات والأديان الموجودة في هذا البلد. زيارتي لأثيوبيا فاجأتني. أثيوبيا كانت هي أول بلد بزوره بأفريقيا ما تحت الصحراء الكبرى، وبالرغم من أني زاير 48 بلد قبلها كان فيها كتير شغلات لقيتها جديدة علي. قضيت هناك شهر ونص، شاركت معكم أغلب التجارب اللي مريت فيها بفيديوهاتي الماضية، بس هذا الفيديو بدي أشارك معكم بعض المعلومات عن أثيوبيا اللي ممكن تفيدكم وتلاقوها مثيرة للاهتمام إذا حابين تروحوا أثيوبيا، وإذا مش حابين حتى ممكن تعتبروها معلومات عامة. سلام، أنا ابن حتوتة. أولاً الفيزا تبعت أثيوبيا. الفيزا سهلة جداً لأغلب دول العالم، تقدر تقدمها أونلاين. الموقع هو evisa.gov.et، وبتدفع أونلاين تقريباً $50، وبعد عدة أيام توصل الفيزا تبعتك على الإيميل. ثانياً أثيوبيا بعكس ما ممكن تتخيل فيها كتير مناطق باردة نسبياً، سيول وأنهار بالشوارع. العاصمة أديس أبابا هي واحدة من أعلى العواصم في العالم ارتفاعاً عن مستوى سطح البحر، فبعكس ما ممكن تتخيل إنها حر وتاخد معك ملابس نص كم وشغلات بسيطة، لا، لما تروح على أثيوبيا بتحتاج تاخد معك ملابس للبرد، لو حتى جاكيت خفيف. ثالثاً بالنسبة للعملة، عملتهم اسمها البر، كل دولار يساوي 35 بر. لكن في ترك بالموضوع، عندهم بأثيوبيا في إشي اسمه السوق السوداء. في السوق السوداء ممكن تصرف الدولار بدل 35 بر ممكن يوصل ل 45 و50 بر، بالتالي ممكن تاخد 30% زيادة من العملة المحلية إذا بتصرف فلوسك من السوق السوداء. والمشكلة إنه بعد ما تحول فلوسك للبر الأثيوبي ما بتقدر ترجعهم للدولار، بالتالي بدك تكون حذر جدا بكمية الفلوس اللي بتصرفها للعملة المحلية. وعشان تصرف بالسوق السوداء، أول ما توصل أثيوبيا، أول ما تتعرف على أي حدا من هناك ممكن تسأله، كل حدا هناك بيعرف حدا. رابعا إذا بدك تروح على أثيوبيا حاول اعمل خطة قبل ما تروح على المناطق اللي بدك تزورها، لأنه أثيوبيا فيها كتير مناطق سياحية والوصول إلها مش كتير سهل، بالتالي يفضل انك تكون مجهز خطتك لوين بدك تروح، تمسك اما الشمال او الجنوب، وكيف بدك ترتب الطريق من مدينة لمدينة. أثيوبيا بشكل عام فيها كتير مناطق ممكن تزورها جميلة وتجارب ثقافية تمر فيها. خليني أحكي لكم بعضها. بدي أعرفكم على أصحابي الضباع. أول شيء ممكن تشوفه هو العاصمة أديس أبابا. أحلى شيء فيها بالنسبة إلي هو الأسواق الشعبية. إذا بدك تجرب مطاعم مختلفة وأكلات ممكن تجربها في أديس أبابا. بعدين ممكن تروح على بحيرات الريفت فالي. بهديك المناطق ممكن تشوف الحياة البرية والطيور اللي بتعيش حوالين هاي البحيرات. في عندهم كتير بحيرات مش كتير بعيدة عن العاصمة أديس أبابا، ممكن تروح تزورها وتمر بتجارب مختلفة حواليها. كمان ممكن تروح على منطقة لايلابيلا اللي فيها أحد الآثار المهمة جدا اللي ممكن تشبهها في البتراء بالأردن، اللي هي مجموعة كنائس مبنية تحت الأرض. أيضا ممكن تروح على وادي أومو، هذا الوادي اللي فيه تنوع طبيعة عجيبة، لكن الأهم من هيك بتلاقي فيه القبائل الأثيوبية القديمة اللي ما زالت بتعيش بنفس الطريقة اللي كانت تعيش فيها قبل مئات السنين. كمان ممكن تروح على مناطق زراعة القهوة في شمال غرب أثيوبيا، بما أنه القهوة واحدة من أهم الأشياء اللي بتميز أثيوبيا وقهوتهم معروفة عالميا. طيب بكفي حكي عن الأماكن في أثيوبيا. خامسا واحدة من الشغلات اللي كتير غريبة بالنسبة إلي في أثيوبيا، بتكون بتحكي مع واحد وبنص الكلام تلاقيه بيعمل فأنا أولها كنت بفكر شو نص الأثيوبيين عندهم الحزوقة، ما فهمت شو الموضوع. لاحقا اكتشفت إنه الأثيوبيين عندهم شغلة في كلامهم عشان يبدوا الموافقة معك، كيف إحنا بنحكي أيوة فاهم عليك، هم بيعملوا فبتكون تحكي معه بنص الحديث بيعمل لك
فهاي معناها انه سادسا، لما تروح على اثيوبيا اكيد في كتير خيارات للطيران، لكن راح انصحكم تروحوا مع الطيران الاثيوبي، خصوصا اذا بدكم تسافروا كتير في اثيوبيا، لانه اذا بتروح اثيوبيا مع الطيران الاثيوبي بعطوك 50% خصم على جميع رحلات الطيران الداخلي. سابعا، بالنسبة لطرق التنقل داخل اثيوبيا، أسهل طريقة أنك تتنقل بين المدن هي أنك تاخد الطيران الداخلي، لكن إذا ما كنت بدك تاخد طيران ممكن تروح بالباصات، في كتير خيارات متوفرة. مشكلتهم الوحيدة بالنسبة إلي إنه كانوا بيطلعوا الساعة 4:30 الفجر، وهاي مشكلة كتير كبيرة كانت. أولا لأني ما بحب أصحى كتير بكير، لكن ثانيا لأنه أثيوبيا بالليل مش كتير أمان أنك تطلع من البيت، بالتالي راح تكون مضطر تجهز مواصلاتك لمكان الباص من قبل بيوم. ممكن تحكي للفندق تبعك يجهزوا لك تاكسي أو تطلبه على واحد من تطبيقات التكاسي. شخصيا كل تنقلاتي في أثيوبيا كانت تنقلات برية، لكن لقيتها تجربة جميلة. وانت طالع بالباص طول الطريق راح تكون بتشوف مناظر طبيعية جميلة جدا، مناظر ثقافية جميلة جدا، بتشوف كيف البيوت المبنية من الطين طول الطريق، في عندك هاي البيوت، بتشوف القرى كيف عمالهم باكلوا، المطاعم، الناس. فصحيح التنقل بالبر راح ياخد منك كتير وقت، لكن بنفس الوقت بالنسبة إلي كانت تجربة حلوة. والتذاكر بتراوح أسعارها ما بين أبو $5 ل $10. ثامنا، بالنسبة لموضوع التكاسي، أثيوبيا فيها كتير سيارات لادا لونها أزرق، بالعادة هاي تستخدم للتكاسي، بس المشكلة إنه كتير ممكن يضحكوا عليك. فبالنسبة إلي لقيت أريح إشي إنك تستخدم تطبيقات التكاسي. أشهر 2 منهم في أثيوبيا هم رايد وتطبيق فرس. وهذا بدخلنا في مشكلة تانية، إنه بالرغم من إنه على التطبيق في خريطة المفروض يلحقها صاحب التاكسي عشان يوصل لعندك، لكن لاحظت إنه كتير من الناس في أثيوبيا عندهم مشكلة في قراءة الخرائط. فدايما أول ما تطلب تاكسي أونلاين راح تلاقيه رن عليك يسألك وين أنت، بتحكي له الحق المابس، بحكي لك ما بعرف أقرأ المابس، احكي لي وين أنت، جنب إيش أنت، ما راح تعرف تدله، فبروح بكنسل عليك وبتروح الرحلة كلياتها. فيفضل يكون جنبك شخص أثيوبي عشان يحكي له أنت وين. تاسعا، بالنسبة للأكل الأثيوبي، كان بالنسبة لي واحد من المطابخ اللي جدا غنية بالنكهات المختلفة والأكلات اللذيذة. في عندهم كتير خيارات أكل، أكلات غريبة، أكلات بسيطة، لحم ني تماما. القهوة موجودة في كل مكان بالشارع، القهوة جزء كبير من الثقافة المحلية. وطبعا ما بزبط نقعد نتغدى في اثيوبيا بدون ما ناخذ كاسة القهوة بعد الغداء، بسموها بنة. وراح تلاحظ وين ما تروح في أثيوبيا إنه كل إشي بتاكل بالخبز تبعهم اللي اسمه إنجيرا، اللي بيعملوه من واحد من أنواع الحبوب الخاصة عندهم. طعمه شوي حامض، لكن شخصيا حبيت التغميس فيه مع اللحمة مع الأكلات المختلفة. نقطة 11، بالنسبة للسكن، أول ما رحت إيجاد خيارات للسكن كان شوي صعب، خصوصا لما تطلع من العاصمة أديس أبابا. الهوستيلات بشكل عام مش متوفرة أبدا في أثيوبيا. فنصيحتي لكم شغلتين، إذا كنت بتدور على أرخص خيار فأحسن شيء تدخل على جوجل مابس، تفتح على الخريطة المنطقة اللي بدك تنزل فيها وتكتب في خانة البحث هوتيلز أو جيست هاوسز، إشي زي هيك، راح يطلع لك الفنادق المتاحة. أغلبها بتكون مش موجودة أونلاين، لكنها جدا رخيصة، المحليين بيستخدموها. الخيار الثاني إذا ميزانيتك شوي أعلى ممكن تستخدم Airbnb. Airbnb ممكن تلاقي من خلاله جيست هاوسز، محليين بيكونوا عاملين بيتهم زي بيت للضيافة، زي فندق بتنزل فيه. تجربة تبعته أحلى بالنسبة إلي. زمان ما حكيت هذا الإشي، بس إذا ما عندكم حساب عليه تقدروا تلاقوا في الديسكريبشن لينك بعطيكم $25 لأول استخدام، أو استخدموا booking.com، لكن الخيارات عليه مش راح تلاقي فيها شغلات كتير رخيصة. نقطة رقم 11، البنية التحتية السياحية لأثيوبيا مش كتير قوية. لما تروح هناك راح تلاقي إنه الحياة رخيصة نوعا ما، لكن السياحة موضوعها مختلف تماما. راح تلاقي إنه السياحة في أثيوبيا نوعا ما غالية، خصوصا إذا بدك تروح على المناطق اللي نوعا ما بعيدة والتجارب اللي صعب تعملها لحالك. أغلب الشغلات السياحية اللي ممكن تعملها في أثيوبيا راح تحتاج إنك تطلع مع شركة عشان توصل للأماكن، أو إنك من البداية تستأجر سيارة مع سائق هو ياخدك على الأماكن اللي أنت مهتم تروح لها. بالتالي إذا مهتم توصل على الأماكن اللي بعيدة نوعا ما عن وسط المدن، حط ببالك إنه السياحة في أثيوبيا ما راح تكون رخيصة. كل جولة إلها سعرها طبعا، ومهم قبل ما تروح إنك تعمل البحث عشان تعرف كل جولة شو تفاصيلها وشو تكاليفها. نهاية 12،
الشعب الأثيوبي شعب جدا فخور بنفسه، بتاريخه، بحضارته، بأكله. بيفتخروا بأنهم البلد الأفريقي الوحيد اللي ما تم استعمارهم، بيفتخروا بجمال نسائهم، بيفتخروا بقهوتهم، بيفتخروا بكتير أشياء. حاولت أصور أكثر من شخص في شوارع أثيوبيا وكانوا يمنعوني من التصوير، واكتشفت السبب لاحقا إنه في صورة نمطية مأخوذة عن أثيوبيا إنه فيها فقر كتير كبير، وهاي الصورة وصلت من المصورين اللي كانوا يروحوا على أثيوبيا وياخدوا صور بس للمناطق الفقيرة. والأثيوبيين أخذوا موقف من هذا الموضوع وصاروا يمنعوا أي مصور يصور مظاهر الفقر في أثيوبيا في الشوارع، وعشان هيك كانوا يمنعوني أصورهم لما أكون في المناطق الفقيرة بالشوارع. احكوا لي إذا نظرتكم عن أثيوبيا تغيرت قبل فيديوهاتي وبعدها. أكيد راح أرجع على أثيوبيا عشان أكمل الأماكن اللي ما رحتها، في كتير شغلات لسه بدي أروحها، وبدي أكمل جولة أفريقيا اللي اضطريت أقطعها من النص عشان أجي على تركيا أجدد جوازي هون، وهلأ راح أروح على مكان تاني راح تشوفوه بالفيديوهات القادمة. مش موضوعنا، كثر الله أسفاركم، بشوفكم بالحلقات القادمة. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. قبل ما أختم الفيديو حاب أشكر صديقي محمود عامر صاحب قناة أبو العلوم، اللي هو بالتعاون معاه عملنا الانترو اللي شفتوها في بداية الفيديو، الانيميشن. لأي حدا مهتم، قناته اسمها أبو العلوم، بيحكي عن مواضيع علمية بطريقة انيميشن حلوة، حكى عن مثلث برمودا، كيف تعمل ايرون مان وشغلات تانية. بتلاقوا لينك قناته في الديسكريبشن.